البحر، عشان كده تعطلت شوي على صار البث. لك فترة طويلة. الله، والحمد لله. شوفي، لما نشوفك في صحة جيدة وال moral يكون جيد يا بعد وتشوفيني راسي. والله نكون مرتاح وتكوني مرتاحة، هذيك هي الدنيا، نعيشوا اللحظة. يا بعد راسي، عسى دوم مرتاح إن شاء الله. الله ينورك، والله فين تبان صفاتي دخلوا جمالي. علي متابعينك، ادخلي مع الياس، ادخلي مع الياس، الياس يبيك، ادخلي مع الياس. يا جماعة، زين الياس وينه؟ مو شافك. الله، شكرا، والله أنا أتشرف أطلع معك يا يا بعد راسي. الله، وشرف لي. وسلمي لي على ناس الكويت. الله يسلمك، يسلمون كويت. عليك كلهم. والله كل ناس الكويت نحبهم، ونحب الشعب الكويتي والشعب الخليجي بصفة عامة. وأنا عندي contact مع الترك الشيخ المستشار تاع سلمان، الملك سلمان في السعودية، عشان زيارة الرياض، عشان زيارة الرياض الموسم القادم في ال gaming. في ال gaming. وانت وين عايشة الآن؟ عايشة دبي؟ بالكويت، الكويت. بالكويت. حقتي الكويت، ليش تمشي لدبي؟ الكويت هي ما شاء، الكويت هي جميلة، ليش تروحي لدبي؟ الكويت حتى هي جميلة مثل دبي. شفتي شلون؟ الله، الحمد لله. قولي لي، أقول لك. سافرتي في الصيف ولا ناوية تسافري قبل الصيف؟ توني مسافرة، توني رادة قبل أسبوع. وين كنتي؟ كنت في مصر، وراح أروح مرة ثانية شهر 10. بحيث أنا ماشي المالديف. المالديف، يا حظك. ماشي المالديف، قلتها بالمغربية، ماشي المالديف في شهر 11. بس أكتوبر. كنا برد ولا هناك حر؟ لا، هناك يكون طول العام حر. هناك قرية سياحية تكون اصطناعية، طول العام حر والشمس طبيعية. كيخزنوها، كلها كيديروا اصطناعي. الطاقة الشمسية، بيعملوا الطاقة الشمسية. لو كنت حابة تروحي مرحبا بك، بس كله يخلص فاتورته، لأني رايح مع صديقاتي وأصدقائي. فهمتي؟ لا، ما أقدر أنا. والله مرحبا بك زي أختي، عشان يا بعد عمري. لو كنت في المنزل أنطانة ولا كده تروحي، والله مرحبا بك، أنا قلتها لك الآن. يا بعد راسي، شكرا. والله مرحبا بك، ومش ساعة أن أطلق، فاهمة وأنا قصدك، سعيد. والله فاهمة قصدك. مش وعد، فاهمة مش وعد، قصدك. مش وعد، مش وعد بتاع سعيد، ولا أنا وعد بتاع بعرفك وأنت أختي ومرحبا بك. يا بعد راسي. يلا مع السلامة، حتى الغدا إن شاء الله، عشان أروح رايح الجيم. بالتوفيق يا رب. يلا شكرا، شكرا، سلمي لي يلا، عليك. باي باي. قالت لي السوق أخاوي، ما لي السوق أخاوي. هادي بان لي فيها شي قولون عصبي وكيشوفوها 4 ويلا بدات. واو، خاصني قولي لي كيف ليا. السلام عليكم. كي دايرين وعليكم الدريات؟ السلام. زهرة كيشوفوك لا، لا، 4 لا، تبارك لا. الله ما شاء الله، راه كيشوفوك 4 زهرة. مرحبا بك عندنا. الله يحفظك مرحبا بك ليا عندنا، بنتي. إلياس. الله يحفظكم ليا الدريات، كي دايرين نتوما؟ لا، لا، ما تقولش ليا بنتي، حتى انا كبيرة. شحال في حتى انا عمرك؟ كبيرة. كبيرة والله. أنا هبلت عندي ولي. 23. 23، انا راه عندي 46. لا، لا، ما تقولهاش. والله العظيم راه سولي الدراري. زهرة راه عندها 20 عام، بجوجكم قلتوا لا ما تقولش يا بنتي. باغيين بجوج انا عندي 23، فهمتي؟ صافي يعني شرفت. يعني شرفتي 23 راه ساليتي صافي. فينيسيوس راه عنده 24 ويلا بدا. وهي راكي غاده في طور المهم راك الانجاز. عزيز وغالي. حتى انت الله راك عزيز يحفظك ليا، وغالي. الله يحفظك. زهرة. يحفظك، راني لا، متبعاك. صافي، لا بغيتي تهبطي يا زهيرة. عزيزة علينا. اخويا. لا بغيتي تهبطي حتى من بعد، زعما ما نديرونجيكش، ما نقصرش عليك، سمحي لي. لا ويلي، انا بعدا خذ راحتك معايا، بالعكس. صافي، الله لا. يحفظك، سيروا يلا ارتاحي. مرت البسالة ديما كتلقى شي خيبة معاها الزوينة. حنا باغيين نفاردوا بالاخرى بالدرية، نطلعوها روسية على يدينا، الاخرى ما باغاش تهبط وما كتفهمش كرة. قلنا لها هذيك حتى ديما ديك الخيبة راك تبعتر الاوراق للزوين اللي تابع الزوينة، والخيبة كتبعتر لي الاوراق. بسالة كي دايرة. جاها بحال العودين ديال المكسيك. هابطي هابطي هابطي، فهمي راسك ووالو. نعم. زهيره. انا وحده بعدا. هذه سميتها التحتانيه. حنا بجوج سميتها أنا؟ زهيره غير دابا حنت شوفي، حنت دابا انا عندي جولة رسمية دابا، باغي نلعب مع وحده فيكم. قلت والله ما انت ما حدك لتحت طالع ليا في l'écran ديال التليفون لتحت، قلت هبطي انت بلا ما نهبطوا هي من البياص فوق نقولوا لها ماطي لينا، فهمتي؟ هبطي هبطي نلعب مع الزهراء جولة ونعاودوا نطلعوا نلعبوا ربع. صافي صافي، نلعبوا واحد الجولة حماسية رسمية. يلا سير. انا عندي جولة، إيه. يلا لا بقايتي ولا تيتي يا زهيره. تعرف تيك توك الزهر مدقدق. شوف هذه. هبطي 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 صافي تي هذا شوفي دوينه. يلا. بغات تخلي لي اخر لقطة زوينة، بغات دير ديك القرار تخدا نمشي نفرد بهادي. انا هادي راه طلع واعرة هادي، مالها بيلي ايليش راه كانت بحالها وزاهره. حبت ميسي عليك يا زاهره، ميسي عليك ميسي عليك. كي دايرة، اش اخبارك؟ صافي لا بس الحمد لله. كي غادا مع الوقت، والله الا نهار كبير هذا زاهره، والله الا شرف لينا. شكرا، انت تشرف ليا إلياس. ايوا اش اخبارك؟ لا بس الحمد لله. فين عايشه، فين غادا دابا؟ كاينه في 16 انا. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا والله. هلا بيك يا الغالية. هلا فيك، أخبارك؟ يا هلا وحلا. كيفك؟ هلا والله بخير، وأنت؟ والله الحمد لله، بنتعافر مع الوقت، نتضرب في الحيط ونتضرب في الحيط وعايشين الحمد لله. المهم الصحة بخير. المهم لا قبل الصحة، المهم الوالدين بخير والخوت بخير، حتى احنا صحتنا بخير الحمد لله، الهاتريك بخير الحمد لله. صح، الله ينورك. الحمد لله على كل شيء. وانت كل شيء بخير؟ ويسعدك، أنا الحمد لله بخير، نشكر الله. الحمد لله، الشكر الأول الله. أكيد. من وين إن شاء الله؟ أنا من سوريا. تكون بنت شي برلماني؟ لا. انت ابوك وين بيشتغل؟ أنا والدي كندي. كنت عارف والدك راح يكون، كنت عارف والدك الله يخلي لك راح يكون classe. الله يسعدك يا رب. الله يخليك لي، الله يخليك لي ويخلي لي والدك عمي ويحفظك يا رب. إيه ابا كندي راه بحال اللي هي كنديه، فهمتي؟ انا لا لصق فيها. أنت من الجزائر؟ لا انا من المغرب، بس عايش فرنسا، بس عايش فرنسا. الجزائر وشهم مش كده، الجزائر وشهم مش كده. لا هي على اللهجة، يعني نحن كسوريين.